صارت
مين لعيب نزل ده يا كابتن؟ صفا روح يا روح عمو لم بقى على جوه يا ابو يا ولد اهو يا ابو اللي الشريف بقى يلا يا احمد جون يا احمد جون مصطفى جون يا مصطفى جون جون يا كويس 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 هاي لابوجي خلاص بقى خلاص بقى خلاص خش عليها وعلي كورنر مش كده؟ انا عارف ماشي منزل يا ايمن مش كده رحنا قلنا ايه يلا بقى يلا درش هشام كويس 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 يا دي يلا جون يا ولد بس كان ممكن ندوس عليها تاني يلا عايزك تطلع طلع طلع ايكو ايوه يا هشام يلا هشام يا ولد بابا هشام كويس يا هشام الواد شريف الواد شريف اتخبط برضو اه شريف اتخبط هشام يا
يحدش يوطي يبقى 3 احمر.